منذ انطلاقة كأس العالم قطر 2022 سفارة المملكة المغربية بساحل العاج أخذت على عاتقها لم شمل الجالية المغربية وتوفير إطار ملائم لها للتشجيع والاستمتاع بالمنتخب، إطار يليق بسمعة المغرب والجالية المغربية بالكوت ديفوار. فبتعاون مع جمعية المجلس الاستشاري لمغاربة ساحل العاج وبدعم من عدد من الشركات المغربية، قرر سفير صاحب الجلالة تمكين الجمهور المغربي الإيفواري والعربي أيضا المتواجد بأبيجان تمكينهم من متابعة مباراة نصف النهائي عبر عرضها على شاشة كبيرة بقصر المؤتمرات بفندق سوفيتيل، وذلك بحضور جماهيري قياسي تعدى 1200 شخص. أصدقاء المغرب إيفواريين وعرب وجنسيات أخرى عبروا على مدى مساندتهم لمنتخبنا العزيز، وعلى رأس الحضور الرسمي تشرفنا بحضور السيد أداما بيكتوغو رئيس البرلمان الإيفواري وعدد من السفراء الأفارقة والعرب وشخصيات وازنة. وبالعودة للمباراة، وللأسف لم يحالفنا الحظ في التأهل إلى النهائي، لكن الأمسية مرت في أجواء حماسية، وذلك بفضل الأداء المبهر والمشرف للأسود. فإنجاز المنتخب فتح الطريق أمام باقي الأمم للإيمان بقدراتها من أجل الوصول لأبعد مدى. فشكرا لكم يا أسود اللي خليتوا هذا الجيل من المغاربة يفتخر بمغربيته ويرفع راسه عاليا. وبالرجوع لما عشناه خلال هذه الفترة، فمن واجبنا الاعتراف ورد الجميل، وبالتالي شكر الساهرين على هذه الأعراس، وعلى رأسهم سفير صاحب الجلالة السيد عبد المالك الكتاني، والذي تجرد من البروتوكول الدبلوماسي واندمج بيننا كمشجع قوي للأسود. الشكر أيضا للسيد الوزاني الشهدي وباقي أعضاء الجمعية الذين اشتغلوا كثيرا باش يكون هذا العرس مغربي في الغربة، ونبين للعالم أن جالية ساحل العاج لا مثيل لها في حب الوطن والدفاع عليه. وتستمر المغامرة ويستمر الحلم، وكنضرب موعد للمنتخب عندنا إن شاء الله هنايا بأبيجان السنة القادمة. كنواعدوا المنتخب بأنه في انتظاره جالية شغوفة بكرة القدم، جالية منظمة ملتئمة ومستعدة للتشجيع لأقصى حدودها. فمرحبا بالمنتخب السنة القادمة إن شاء الله. Montre au monde entier que le Maroc a avancé, le Maroc est une grande nation d'Afrique et il faut croire en nous. Comme a dit Sa Majesté dans cette même salle, l'Afrique doit faire confiance à l'Afrique. Nous l'avons démontré et le meilleur est à venir. Merci à tous. Merci. وفي الأخير تحية وتقدير لكل أفراد الجالية اللي كانوا يد واحدة بصوت واحد في مساندة الأصول. ديما مغرب وديروا النية. إلى اللقاء. Mais avec pour eux la rigueur, la discipline et l'organisation.